السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا رواد المستقبل في قناة ذاكر تنجح You Revise You Succeed Channel، القناة التي تساعدك طيلة مسارك الدراسي، التي تساعدك في امتحاناتك وتساعدك كذلك في التحضير لمباريات ولوج المدارس الكبرى. اليوم سوف نباشر بتصحيح مباراة لنا 2015 وهذا بطلب منكم. لا تنسوا كذلك الإعجاب والاشتراك بالقناة ليصلكم الجديد. ابقوا معنا. نبداو على بركة الله تصحيح ديال الكونكور ديالنا. Question numéro 1. Le quadrilatère BADC est un trapèze rectangle. Le triangle ABC a la même aire que le triangle ABD. Vrai ou faux؟ عطاونا ان كوادريلاتير اللي هو كما تشوفوا في الشكل هذا BADC، وقسموا الطرفين ديالو هنايا القطر BD والقطر AC، وطلبوا منا واش المثلث ABD كيساوي المثلث ABC. اول حاجه غادا شنو هي المساحه ديال المثلث؟ المساحه ديال المثلث هي القاعده في الارتفاع مقسومه على 2. القاعده هنا كنلاحظوا انها قاعده مشتركه ما بين المثلثات بجوج، غير هو الارتفاع كنعرفوا هنا ان الارتفاع ديال المثلث ABD هو المسافه من DA، والارتفاع ديال المثلث ACB هو المسافه CH، بحيث H هو الاسقاط العمودي ديال نقطه C على H. بما ان هذا هو عباره عن ترابيز ريكتونغل، يعني كيكون دي سي كتكون متوازيه مع ا بي، يعني ان هاد سي اش و دي ا تاهم باش يكونوا متوازيين. هذا يعني ان هاد المسافه من هنا دي ا كتساوي مسافه سي اش وكتساوي الارتفاع ديال المثلثتين بجوج، يعني ان المساحه ديالهم كتساوي قاعده في الارتفاع مقسوم على 2. مادام ان القاعده متساويه الارتفاع كذلك متساوي، يعني ان المساحه كذلك متساويه. Question numéro 2. Un cube dont le développé est présenté en figure 1 est observé sous 3 vues dont une est fausse. Laquelle des 3 vues A, B ou C est impossible؟ عطاونا ان كوب اللي هو كما تشوفوا في هذا الشكل هنا مفرقين الاشكال ديالو ومرقمين ارقام، وقال لك وحده من هاد لي فيو يا اما A اما B اما C هي عباره عن فيو خطا لهذا الشكل. كنشوفو كنبداو من لا فيو ا. لا فيو ا كنلاحظوا ان 5 حداها 3، وكذلك 5 حداها 3 من اليمين، حداها 3 من اليمين. كذلك هنايا عندنا 4 من الفوق، كذلك 4 من الفوق. غير هو كنلاحظوا ان هنايا بالنسبه لا فيو بي واحد حداها 3 من الفوق، غير ان هنايا واحد ما حداهاش 3 من الفوق، حداها 2. ولا قلبنا شدينا جمعنا هاد الشكل مع بعضياته غادي تولي تلاصق 1 مع 4، يعني واحد غتكون حداها تكون حداها 2 و4 ماشي 3 غتكون في الجهه المقابله، يعني ان لا فيو بي هي اللي خطا. اما بالنسبه لا فيو سي هي عباره عن فيو صحيحه. كذلك 6 حداها 1، ها هي 6 اللي جمعنا المكعب غنلقاو حداها 1، وغنلقاو فوق منها 4، ها هي فوق منها هنايا 4. تقرأ السؤال الثالث. Question numéro 3. ABCDEFGH est un cube de l'espace. D'après le dessin, on peut dire que G appartient à l'intersection de FE et HD, G n'appartient pas à l'intersection de FE et HD, G appartient peut-être à l'intersection de FE et HD. كنرسموا لو كوب ديالنا هو هذا. قال لك جي واحد النقطه كتنتمي لهاد او اف، قال لك واش كتنتمي للتقاطع ديال او اف و اش دي. اش دي كنلاحظوا انها بعيده على او اف، يعني ما يمكنش يتقاطعوا. اش دي راه جات من اللور ديال المكعب، و اف جات من القدام، يعني ما يمكنش يتقاطعوا، يعني غنقولوا ان جي n'appartient pas à l'intersection FE et HD. السؤال الرابع. Si les hauteurs des arbres au premier plan mesurent 6 mètres, combien mesurent les deux arbres au premier plan؟ 1 2 3 4 5 6 متر. عطاونا واحد المجموعه من الاشجار غتشوفوهم امامكم في الشاشه، ومشي هاد الاشجار هادو مستفين، وحنايا طلبوا مننا نعرفوا شحال كيساوي الطول ديال الشجره اللي هي اللور، ومع العلم ان الشجره اللي قدام كتساوي 1 متر. هذا كتظن انه عباره عن بياج بغاو يطيحونا فيه. كنعرفوا ان الحاجه قد ما بعدات اللور قد ما كتبان صغر، وهاد الاشجار كنلاحظوا ان المسافات ما بيناتهم متساويين، لا من الفوق لا من التحت، يعني ان الشجرات كاملين متساويه القيمه ديالهم، كاملين كيساويو 6 امتار. La question numéro 5. Cette façade correspond à la vue
1 2 3 4. كنلاحظوا انه واحد لا فاصاد ديال واحد العماره فيها دو كراج ou bien دو بورت، وفي البروميير ايطاج كاينين 3 ديال لي فينيتر. مادام كاين هنا 3 ديال لي فينيتر غنشوفوا في لا فيو اللي عندنا هنا ديال ليطاج كاين لا فيو ام ما فيها لا فينيتر لا كراج لا حتى حاجه، لا فيو 4 كذلك، لا فيو 3 كاينه فيها واحد الدخله غالبا غتكون اون فينيتر، لا فيو 2 فيها 3 فينيتر، وحنا نيت كنقلبوا على لا فيو اللي فيها 3 فينيتر. كذلك عندنا لا فيو 2 من الجهه الاخرى ديال الغيد شوسي فيها جوج ديال الدخلات، وحده غتكون ديال الكراج والاخرى ديال الباب. يعني لا فيو لا فاصاد صحيحه هي لا فيو 2. La question numéro 6. Quelle est la vue de dessus de cette figure؟ عطاونا واحد لا فيغور وطلبوا منا نحدوا لا فيو من الفوق ديالها. اول حاجه كنشوفوا هاد لا فيغور هنا هي عباره عن قطعه من واحد المكعب، غير هو بالنسبه للجهه التحتانيه خدنا متوازي مستطيلات، والجهه الفوقانيه خدنا عباره عن منشور مائل. هذاك المنشور المائل كنلاحظوا ان القطب ديالو الطرف ديال داك ديال المنشور المائل جا القطب ديالو كيتوافق مع المنتصف ديال الضلع ديال المكعب، وكانهم كيقولوا لنا ان هذا المنشور القائم هو انه متساوي الساقين في الطرف. يعني مادام انه مساوي الساقين في الطرف غادي نستثنيو جميع الخيارات اللي ما فيهمش منشور متساوي الساقين، غيبقى لنا غير جوج ديال الخيارات اللي هي لا فيو 2 و 1 على ما اظن، اللي هما الشكل ديالهم كيشبه الانفلوب. غتبقى لنا هذاك الشكل اللي ما فيهش دي بوانتيغي وما فيهش واحد مثلث، غادي نستثنيوه. علاش؟ حيت الا جينا نشوفو من الفوق غادي يبان لنا واحد مثلث كيبان من الفوق، وكذلك لي بوانتيغي كيدلوا على ان هذاك الشكل ما هابطش حتى لتحت، يعني عوج غير من الفوق، اما لتحت ما كاينش. يبقى الجواب الصحيح هو لا فيو 2 اللي هي لا كيسيون نيميرو 6 اللي هي اف. السؤال السابع. كومبيان دو كوب ياتيل دون لا فيغور سي كونتر؟ كما كتشوفوا في الشكل التالي عطاونا واحد لا فيغور وطلبوا منا نحسبوا عدد المكعبات اللي كاينه. اول حاجه كتبها ضد الذهن ديالك انك تحسب معدل المكعبات بشكل طبيعي. كتحسب السطور التحتاني كاع كتلقى فيه 4 ديال المكعبات، اللي فوق منه 3، اللي فوق منه 2، اللي فوق منه 1. كتجمع كتلقى عندك 10 المكعبات. غير هو باش هذا الشكل يكون شكل واقعي، يعني باش يكونوا هذوك المكعبات يقدروا يوقفوا، غادي يكونوا تحت منهم كاين مكعبات اخرى كذلك خاصنا نحسبوهم. بالنسبه للسطر الاول كاين باش موراه 3 ديال المكعبات، حيت هذوك 3 المكعبات اللي فوق منه باش يوقفوا خاص يكونوا فوق منه تحت منهم 3 مكعبات اخرين. بالنسبه للسطر الثالث باش يوقفوا هذوك 2 مكعبات اللي كيبانوا لينا خاص يكون تحت منهم 4 المكعبات جوج. وبالنسبه للمكعب الاخير اللي هو الفوق كاع باش يوقف خاص يكون تحت منه 3 المكعبات. الا جمعنا المجموع كامل غادي نلقاو 20 مكعب. السؤال الثامن. laquelle des formes 1 2 3 4 5 est identique à la forme 1؟ اول حاجه باش نحددوا لا فورم ايدونتيك على فورم 1 كنحاولوا نحسبوا قبل ما نشوفوا لا فورم كنحاولوا نحسبوا عدد المكعبات اللي كيتكون منها. بحال دابا اللي جينا نشوفوا الطرفين ديال الشكل واحد كنشوفوا ان الطرف متكون غير من 2 ديال المكعبات، غير ان الاطراف ديال الشكل ا متكونين ب3 ديال المكعبات. كذلك في الشكل الثاني كاين واحد الطرف متكون من 2 ديال المكعبات، اما الطرف الثالث الطرف اخر متكون من 3 ديال المكعبات، يعني خطا. الشكل الرابع كذلك هنا الطرف متكون من 2 ديال المكعبات والطرف اللي الاخر متكون من 3. الشكل الاخير متكون من 3 مكعبات في الاطراف بجوج، غير هو في الوسط كنلقاو عندنا 4 مكعبات 4 مكعبات، اما الشكل ا فيه 4 مكعبات 3 مكعبات. كيبقى الشكل الوحيد اللي كيتوافق مع الشكل ا هو الشكل 3 اللي كيتكون من عدد نفس العدد ديال المكعبات سواء بالاطراف سواء في الوسط. ولا شدينا غير الشكل قلبناه شفنا من واحد الزاويه اخرى غادي نحصلوا على الشكل ا. La question numéro 9. Quelle est la vue du dessus
كاين لا في دو ديسو دو بريزونتي ليمون. عطاونا واحد الشكل هنايا وطلبوا منا ان نحدو لا في دو ديسو، يعني لا في من الفوق ديالو. باش نحدو لا في غادي نحاولوا اليمينيو الاشكال اللي عندنا اللي هي خاطئه، بحال لا في ا. لا في ا كنلاحظوا انها كتمثل وكانها كتشوف من الجنب. كذلك لا في سي ولا في دي كذلك ما كيمثلوش الشكل الحقيقي ديال هاد الرؤيه الحقيقيه ديال هاد الشكل من الفوق. كتبقى لنا غير لا في بي هي اللي كتمثل الشكل بجميع المعايير ديالو. انتقلوا للسؤال العاشر. Sur la photo du pavillon Barcelona 2022, la cloison indiquée avec la flèche noire se situe sur le plan au 1 2 3 4. عطاونا واحد الشكل وطلبوا منا هاد الحيط اللي كاين هنايا او لو مور فين كاين في لو بلان سويفون، واش كاين في لو 1 ولا في لو 2 ولا في 3 في لو 4. كنلاحظوا ان هاد الشكل اللي عاطينا هو كانه كاين واحد الحيط وكاين بالجانب ديالو واحد الحيط اخر. اما في لو بلان اللي عاطينا لا في 1 كاين تحت منها حيط، لا في 4 كاين فوق منها حيط، لا في 2 كاين تحت منها، ولا في 3 وكانها محاطه بجوج ديال الحيوط، حيط من اليمين وحيط من اليسار. هنايا فقط كتلاحظ كتشوف الشكل مزيان وكتحاول دير المطابقه ما بينه وما بين لو بلان، وكيبان لك بما راه الشكل اللي كيتناسب اكثر معاه هو الشكل 3. بهذا احبتي في الله نكون قد وصلنا الى نهايه حلقه اليوم. اتمنى ان تكونوا قد استفدتم ولو قليلا من هذه الحلقه. كان معكم ابو مصعب من قناه ذاكر تنجح. لا تنسوا الاشتراك بالقناه لكي يصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.